امي كانت طبعا عايشه وياي، فقالت لو امك لو اني. اي قلت لها لا امي. وبدايتها كانت على اخوتي، قلت لها اخوتي. وولدي قاعدين هسه يم زوجتي، طبعا صار لي شهر ما شايفهم. مشتاق لهم؟ اي والله، بسبب طبعا اخوتي وامي. ما فرطت باخوتك وامك. اي دست على زوجتي وعلى جهالي بسبب امي واخوتي. ان شاء الله يلتم بيتك. احنا طبعا احنا ما نريد قساوه، بس تقدر انت تفهم الوضع وترجع الامور مثل والله حاولت انه اتفاهم، بس المقابل ما جيت اتفاهم. زين، شنو رايك اصالحك انت ومرتك؟ والله مرتي هسه طبعا حاضرتني، طبعا هي مرتي والله العظيم هاي قبل شهر ترجعها وما اتفاهم انا وحضرتها. شلون قلبك قام يدق غير تفتح خط؟ ما عبالي انا يجوز اتصل عليها. بس جاوب يا اذا مو اول مرة ثانية. تمام، راح نتصل عليها اليوم الا صالحك. انه انا طبعا زوجتي اخذتها على حب. هي من دياله. شلون على حب وعايفه سنون؟ الو. الو. شلونك اختي؟ شلون صحة؟ الحمد لله. فدوى لعمرك، ابو علاوي بالمستشفى، فدوى لعمرك، تقدرين تجين؟ ابو علاوي. ابو علاوي منو؟ زوجك اختي، زوجك، تعالوا للمستشفى. بس هو وين؟ هسه احنا بالمستشفى. المستشفى اليرموك اختي، فدوى تجون لو ما تجون؟ اوك انت متوهم يا ابو علاوي. انور اختي، انور شبيك نسيتي زوجك؟ وانا وين القاني؟ شو اسوي له؟ اختي بالمستشفى راح يموت. شو اسوي له؟ ما يخصني. ليش؟ ما يخص، ما ادري حشر. شلونك اختي الغالية؟ الحمد لله الله يسلمك. اول شيء اريد تتنفسين وياك اخوك الصغير الاعلامي عمار الشامي من قناة هنا العراق الفضائية. على راسي. طبعا انت اختي ان شاء الله، ولي الشرف بان احكي وياك. الله يسلمك. بس تعرفين كل انسان يمر بمشاكل، بس مو معناها ينسى الشخص اللي حبه واخذه. اقول لك انت تدرك ظروفنا شنو؟ اسمعيني، وحده راح اجيك، وحده راح اجيك. ايه. احنا نقول عفى الله عن ما كل بدر، كل اللي صار. ايه. ها؟ راح ايه. اطلب منك طلب. قول. انت تحبين اطفالك؟ اي اطفالي قلبي اكثر من روحي احبهم. فدوى لعمرك، فدوى لعمرك، احتمال مثلا هو غلط بحقك، مو معناها انا اعوفه واخلي الاطفال بعيدين ويشوفون ابهات غيره فينقهرون. ليش ما نرجع ونخلي النقاط على الحروف، 1 2 3، هو يسويهن وانت تسويهن. اقول لك هسه المطلوب شنو؟ المطلوب انا رايد من يمك خدمة. خادم ربك، على شنو خدمتي؟ فدوى لعمرك، بين ترجعين لبيتك. وليش ترجع على شو؟ بالاساس اكو بيت؟ خليك بيت، موجود بيتك. ما اريد، خلي ولا بخير، خلي يطلع جنسية اليه. اسمعيني اختي الغالية، اسمعيني اختي الغالية، اسمعيني، احنا نريد الخاطر اطفالك. خاطر اطفاله، هو جنسية ما عنده، مستمسك ما عنده. اي هاي اسمعيني، هاي انا من خلال قناة فضائية انا شو حاسوي؟ انا اخلي كل شيء، هاي المتعلقات انا احل لكم اياها. هو جاب عليك ولا تعرف عليك؟ بعد امر الله، يعني ما تريدين واحد يقدم لك الخير لك؟ ادري. ايه. وين لقاك؟ يعني هو جاني لبغداد وصار له 3 ايام على مود يلا يشوفنا. والله يا قناة هنا العراق، انا الاعلامي عمار الشامي. على راسي، لا ما انور ما تجي طاريه، ترى ادري بسوالفه. بس سمعيني، هسه هو قبل شغل وهالمرة سواها تعهد علينا بالقناة، سوى تعهد وبصمناه بان راح يحكي، بعد ممنوع اي شيء، لا يقدر يتجاوز عليك ولا يقدر ياخذ حقك. انا كسرت علامة على عيني وراسي، قعدت الشيوخ. ايه. على هالحكومات ما سووا له حل، ما سوى شيء. زين، واللي يسوي لك حل وراح تشوفين كلامنا من هاللحظة. ماكو، ما اريد اني، ترى انا نفسي ما تريده، ترى مو اجباري، مو قوة. يعني انت يعني نهائيا؟ نهائيا.